وغاب التحضر وغابت الثقافة وغاب الحب. اصحوا شبابنا، إلى متى أنتم غفلة؟ اصحوا اصحوا شبابنا، إلى متى أنتم غفلة؟ اصحوا. شلون تقبل دينك يوصل إلى هذا المرحلة الهزيلة؟ شنو ذولا؟ بروج البحر هسه احنا مجفنين بلا بلل، كم سفينة مجفنة بروج البحر، هسه احنا مجفنين بلا بلل. اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. اصحى يا ابن ادم، اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. كافو اليمتى نظل بهالثبات؟ مو محمد هسه يم الله خجل. كافو اليمتى نظل بهالثبات؟ مو محمد هسه يم الله خجل. احنا عودا امته ونسوي هيج شيعة الكرار ونضرب السأل. باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقمنا ما نميز النثية من الفعل. ورغم كل هذا كان سفينة مجفنة بروج البحر، هسه احنا مجفنين بلا بلل. اصحى يا ابن ادم، اصحى يا ابن ادم، ترى الدنيا قطار وزينكم واحد ورا الثاني نزل. كافو اليمتى تظل بالغفلة هاي؟ مو محمد هسه يم الله خجل. احنا عودا امته ونسوي هيج شيعة الكرار ونضرب السأل. باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، باني فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقمنا ما نميز النثية من الفعل. ورغم كل هذا نصيح بلا يا عيب يا إلهي بكل دعاء عجلون عجل عجل عليه من الكذب لو عن النفاق. الله الله عافية منتظر عافية. يعجل عليه من بان فوق قلوبنا الشيطان بيت، وقلنا ما نميز النثية من الفعل. ورغم كل هذا ونصيح بلا يا عيب يا إلهي الكل دعاء عجلون عجل يعجل عليه من كذب لو عن نفاق. على اخو جوعان وعليه ما سأل، ادري عجل عليه من كذب لو عن نفاق. على اخو جوعان وعليه ما سأل. كافي كافي كافو اليمتى نظل بالغفلة هاي؟ اليمتى خلي الواحد يوعى شوية. كافو اليمتى نظل بالغفلة هاي؟ كافي يا ابن ادم، ترى الدنيا رحل. شوف صفك وين ودرس من جديد، وابدي تو مفتح وعوف الرحل. ابدي لا تضرب ولا تقاس، مثل الطفل اللي استوى مفتح ابدي مثله. توضيح الصورة. كافي يا ابن ادم، كافو اليمتى تظل بالغفلة هاي؟ كافي يا ابن ادم، ترى الدنيا رحل. شوف صفك وين، شوف صفك وين ودرس من جديد، وابدي تو مفتح وعوف الرحل. عندنا كم شيطان بس بحكي ما من تحاكي راسا الدين ارتجل، مو صدق؟ عندنا كم شيطان بس بحكي امام من تحاكي راسا الدين ارتجل. ويا دكتور انت اللي يجيبوا لك شهيد، يا دكتور انت اللي يجيبوا لك شهيد تعلعل اهله ليش جايك معتقل؟ لك يا دكتور انت اللي يجيبوا لك شهيد تعلعله له ليش؟ جايك معتقل. ويا خطيب، يا خطيب، المنبر تصعد عليه هذا مو للبكي ودمعات الجهل، كنت تنطي حقه من تصعد عليه. يا خطيب، المنبر تصعد عليه هذا مو للبكي ودمعات الجهل، توعية وإرشاد كونك لو حكيت تفهم الوادم لما حسين انكتل. القعد على المنبر ويقضيها نياح مثل المعرس بباب المغتسل، كان سفينة مجفنة بروج البحر. هسه احنا مجفنين بلا بلد. رحم الله والديك، الله يحفظك، رحم الله والديك.